كثرة ولجية. يا عيد إن شاء الله اللي قلت عليه الشيخ ما راح يقصر فيه. حي الله من جاء الجاب له إن شاء الله قبله العزة بشوي. حياكم الله الليلة الشيخ شكله تعبان شوي. ما عليه ما عليه فما لا فما لا هاي أشوفك ما يحتي حنتوش علامك. والله يا شيخ أنا ما أقدر أخليك لحالك. أنت تدري أنا أحسب حساب دبيب النمل وقص ثرها بالليل. أخاف حد منهم يغدر بيك ولا يجيك ذيب يغار عليك. أنا موجود إذا جاك الذيب أنا أصحيك وأخليك أنت وياه تنجاز. وكات في وياك سالفة يا حنتوش اقعد. والله يا شيخ تفضل اقعد. يا هذا أنا قعدت يا شيخ عكاش. قبل أول يا حنتوش ما كنت تهتم بأمري، وحين صرت شيخ على أساس وإنك إذا عاليمين شلون هذه؟ هي أنت تظن أني ما كنت أهتم بأمرك؟ أنا كنت أهتم بأمرك من يوم أنك كنت تكاكب البيضة، عرفت شلون؟ وأنت تعرف أني أحب الحق والعدل، وتوسم فيك من يوم أنت صغير أنك تصير مثلي، تحب الخير والعدل، ولو ما أنا كان ما وصلت هالمواصي. عكاش أنت على بالك يوم أنك قتلت ملوك؟ أنا ما أدري عن السالفة. أنا قصيت الأثر وعرفت أنك أنت اللي قتلت ملوك، بس أنا أخفيت السالفة وحينها ما قلت لا المنور ولا الحامد، ولا كان يحكموا عليك بالقتل حتى لو أن حامد أبوك. ترى هالبارودة اللي قتلت فيها ملوك صارت عندي واخفيتها عن الناس. عندك عندك بارودتي؟ هي الحقيقة صارت عندي ليه ما اختفت، وصارت بيد حد لو انه يريد مضرتك كان ضرك من زمان، لكني انا ما ادري وين راحت. اسمع دبيب النمل وتقص الاثر وما تدري وين باروتي يا حنتوش، بلعون انك تخفي عني شيء. انا اللي اخفي شيء؟ لازم انت اللي تخفي شيء كبير. من هم العزوة الا انت من تخبيهم؟ يا هلا بريح النعمة حين يصبح حين يمسي. يا هلا بالليل فعلا يا هلا يا هلا هلا يا هلا بغداد يا هلا بغداد يا هلا بابا منسي. يا حي الله يا حي الله بيكم الملقاكم يا حي الله يا هلا بريحة منسي. يا هلا اذبحوا يا ربع اذبحوا كثروا اذبحوا كثروا طعم العاب كلها يا حي الله.
ما نريد نبطي عليك بالعلوم الزينة يا شيخ عكاش. فالأولة منسي يسلم عليك. منسي؟ منسي ما غيره؟ ايه تهسان من غانم. والله انت السالم الغانم وضيفك العزيز. وش الثانية يا رداد؟ الثانية يعتز بيك لاجل انك ولده الفالح. منسي؟ انا هذا اللي ودي اياه من الدنيا كلها اضاه بس. والله انك شيخ ملوي ثيابه يا عكاش. ما اوامر منسي ما تنسي. ها وش مطلوبه؟ رضاه انك اخلع نوفه من ابو سويلم ووعدني يزوجني اياها بعد ما تنتهي عدتها. نوفه ما غير ايتها مباركة عليك يا اخويا. والله يبارك بيك يا شيخ عكاش. والله تستاهلها تستاهلها الزين الزين والله. الله يبارك فيك يا شيخ حنتوش. بالأولة وهب لك هند حليلة لك بعد ما تنتهي عدتها. هند؟ هند ما غيرها؟ ليه؟ ليه يا منسي؟ الله يبارك بيه. الله يبارك بيك يا رداد. هذه الحكمة، هذه حكمة الشيخ والفطنة والنباهة والعدل والأمر الزين. عسى مبروك عليك يا شيخ. عسى مبروك عليك يا شيخ. باركونا يا جماعة الخير. الله يبارك فيك يا جميع. الله يبارك فيك. الأكبر عندك يا حتوش. والثانية عالية تغسل هدوم حليلتك. وتغسل ثوبي بعد. والثالثة ملحة يزوجها للشيخ حنتوش. حنتوش؟ حنتوش ما غيره كاين كاين من عارف منسي ولا بدري. ايه تنباك عليك. الله يبارك بيك. ايه تنباك كاين من عارف منسي ولا بدري. الحين دريت. Ha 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 ha.